قالوا بأن الليل طال، قالوا بأن الفجر أضحى ذكريات من خيال، قالوا بأن النور والإشراق أوهام وأحلام ثقال، قالوا بأن شمس بيت النور قد حجبت وأن البدر قد شد الرحال. فدعوا الحديث عن التفاؤل إنه أمر محال، لا تخيطوا من خيالات السماء قميصكم، لا تبعثوا الآمال فينا وادفنوها في الرمال. مهلكم يا قوم مهلا، حسبكم هذا المقال، لا تزيدوا همنا هما ولا ترموا بواقي حلمنا بالسهم مسموم النصال، لا تسرقوا منا فتات الأمنيات فقد هرمنا، هدنا اليأس العضال. فارحلوا عنا جميعا، نعم ارحلوا عنا جميعا، لا نبالي إن رحلتم، واتركونا نعمر الأرواح نبني صرحها أملا، نتبع الأمل السواعد كي تحيل الليل نورا يملأ الآفاق من عزم الرجال. ارحلوا عنا فما بقيت لنا غير الأمان الخضر كي نحيا بها، وبخيطها الشفاف علقنا أمانينا الطوال. لا يستحق العيش من يحيا بليل من ظلام اليأس ليس له زوال. قالوا بأن الليل طال، قلت إن الفجر آت لا محال.